اهلا وسهلا متابعينا، حياكم الله. عملنا اليوم هاي غرفة مسكه ابواب، طابق واحد، الشغل حديد، نجاره عراقيه، صبغ عراقي، الصبغ يكون off white بالرصاصي والتكحيل الاسود. عندنا كنتور يحتوي على اثنين باب، اول باب العفو، متقاطع. باب فاصل، رفض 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 رفض. بابتين الوسط، جام بقلاوه ابيض. بابتين الوسط، رف وتعلال، رف وتعلال. بابتين الاخيريات، كنتور 3 امتار ونص، الارتفاع مالته 230، لهنا يصير 240 هاي القوس. بابتين ثلاث رفوف، تقطيع مال الناس ثلاث رفوف. كنتور قياس 3 امتار ونص، الزاوية 110، اثنين باب، جام بقلاوه، رف وتعلالة، رف وتعلالة. تعال شوي على اليد، تقرب. اليد تكون ذهبي واسود. عندنا شربايه دوشمه off white مذهبه، كوميديات، اثنين كوميديات مجرد. cushion، اثنين cushion، double cushion، كل cushion قياسه 80 مترتين، قياسه مترتين من طابقين، بالاضافة الشازلون، مخزن مال الملابس. ممر قيافه، مراية، ميرجة الزمن، اثنين باب، يحتوي على رف. من التواليت باب باب، ثلاث مجرات. الصبغ يكون off white، الاطار التكحيل ذهبي بالاضافة للاسود. تجارة عمار الرماحي، النجف الاشرف، ناحية الحيرة. شغل كله عراقي تسجان، شغل عراقي تسجان. اهلا وسهلا.